السلام عليكم خاوتنا العزاز والغاليين، ان شاء الله كما راكم لاباس، كما راكم بخير. بما انه la chaîne YouTube تاعي جديده، حبيت ندير série تاع React hooks للناس اللي front-end ولا حابين يتعلموا ال framework. هو بين قوسين ماهوش framework mais هو library، mais bon الناس حابه اللي تخدم ب React ولا حابه تتعلم ب React، شغل la base تاعها باينه، راح تبدا بال components، JSX، ال rendering تاع React، كيفاش تخدم بال virtual DOM وكامل، ومن بعد راح تبدا في ال hooks، c'est obligé. هما en total كاين 17 hook، mais فيهم جدد مع React 18 و React 19 futures. كاين واحد الخمسة ولا ستة جدد في React 18 و 19، اللي منهم use transition، use deferred value، هادو جدد في React 18 و React 19. Mais راح نسي نديرهم كامل، ماشي كامل mais نسي نديرهم كامل ان شاء الله. راح نبداو بال useState الاولى اللي تسهل لك ال manage component state في state management نتاعك، mais في حوايج صغار برك، ماشي في حاجه كبيره vraiment، parce que من بعد راح تولي تخدم بال useReducer، هي اللي تعاونك في ال state management تاني، تعاونك فيها بزاف. Sinon voilà، ال hooks هما حاجه déjà built-in في React، حاجه مبنيين، حوايج مبنيين في React كيما نقولوا، يسهلوا عليك ال développement. Voilà، بمفهوم بسيط. نجي نفتح folder لهنا في ال desktop تاعي، نفتح projet باش نفهمكم React hooks. Voilà، select folder، نجي ال terminal تاعي، نفتح projet، contrôle J يفتح لك terminal. نفتح projet جديد بال node package manager، سواء تخدمو بال CRA، بال create react app اللي مازالت حتى في ال documentation للدوكا، ولا تخدم بال Vite. هي de préférence انا ننصحك تخدم بال Vite في n'importe quel projet راح تبدا فيه دوكا. Npm create vite latest. Voilà، اذا حابين ندير لكم vidéo différence بين CRA اللي هي create react app وال Vite، اكتبوا لي في les commentaires. هنا يعطيك ال خليني نسميه hooks، hooks double s، voilà، hooks React hooks. Voilà، نجي لهنا نخير React، نهبط نخير JavaScript. ال use rolldown وال use rollup كاين différence، هادو تاني لازم تفهموهم. Sinon اذا حابين نفهمكم فيهم هادو، ندير لكم les détails هادو تاع ال rolldown هذا وال use rolldown Vite وال rollup وال DOM تاع React ثاني en général، شغل React كيفاش تخدم، اكتبوا لي في les commentaires. Sinon خليه يكمل يهبط ال packages تاعنا برك باش نبداو نفهمكم في ال useState. راح نبداو بال useState app.js. هو ال Vite جاي خفيف خفيف، هو بين ال différence بيناتهم كبيرة. شغل انا نشوف باللي كاين différence كبيرة بين ال Vite، بين انك تخدم React application بال Vite ولا React بال CRA. شغل انا نشوفها différence كبير. ماشي دير commande اخرى، toujours نخدم بال prompt by default، cd React hooks. cd هذه C change direction باش ندخل لل folder تاعي لهنا اللي فيه ال projet اللي خدمتو بال Vite. Npm run dev، هذه la commande تاع تلونسي لك l'application تاعك اللي هذا هو الكود تاعها. Voilà. Copier. Voilà, هذا هو ال default résultat تاع ولا خلينا نقولو ال UI، default UI تاع ال Vite. Voilà، انا نسيبريمي كلش باش نفرغ الكود تاعي باش نفهمك à l'aise. Voilà، ال useState هي زعما لو كان ال useState ندير لها ال useState نطبعوها، نديرو لها console log ونشوفو ال useState واش خرج لنا. راح تخرج لك array فيها زوج عناصر. العنصر الاول راح يكون undefined، والعنصر الزاوج راح يكون ال function اللي تتبدل بها state تاعك. الخطوة الاولى باش تستخدم ال useState، تمبورتيها من React، تجي دير لها import بال destructuring syntax، تفتح ال curly braces تاعك، تكتب useState. Déjà ال VS Code راح يعاونك، يقول لك from React، واذا ما كملها ليش كملها انت from React، تفتح ال double quotation ولا single quotation وتكتب React. المهم تمبورتيها من React. Voilà، هذا هو ال syntax كيفاش تمبورتيها. ومن بعدها قبل ال function لهنا، يعني قبل ما تريتيرن اسمه const، قلنا هي array. L'exemple هذا راح نديروه اللي هو déjà كاين في ال documentation. لو كان نجيو لهنا React useState، ندخلو ليها. Voilà، دوك تشوف هاي ليك array فيها جوج عناصر، فيها state وفيها set state اللي هي ال function اللي تبدل لك state تاعك، اللي هي هذه تسمى state تاعنا اللي راح تعرفها لهنا initial state. هذه هي state. Voilà، كيما لهنا في documentation هاو مامبورتي ال useState from React كيما قلنا. ومن بعد تخدم ال useState تاعك const، نديرو par exemple نديرو count. L'exemple هذا شغل راح نديرو counter ويزيد لك، نديرو لها bouton، كل ما تكليكي على ال bouton يزيد لك، يسمى يبدل لك state اللي تاع ال count. Count set count يساوي useState. ولا هنا في ال useState، هنا في ال paramètre يدي ال initial state كما قلنا في documentation initial state. تسمى هذه هي state، هذه اللي تبدل لك state، ولا هنا ال initial value تاع state. تسمى هذه state وهذه ال initial value تاعها، تسمى ندير zero. نمد اش لهنا، نمد par exemple counting، نفتح ال curly braces parce que راح نكتب JavaScript، ونعطيه ال count. هذا ال count، وش قلنا؟ ال count اللي هو zero. تسمى كي كتبت ال count، ال count هاوليك state، ال initial value تاعو لهنا zero. تسمى كي نجي ندخل لهنا ونشوف ش عندي، عندي ال count وهذا هو ال zero، هذا هو state تاعي اللي راح نبدلو. تسمى بلا ما نرفريشي la page تاعي. Voilà، ان شاء الله تكونوا فهمتوني، هذه حاجه basique. تسمى نجي لهنا نمد ال bouton تاعي، نمدلو par exemple increment، نجي نعطيه ال placeholder، عفوا، ال event handler اللي هو on click، يدي on click arrow function، ونعيطو لل state count تاعنا اللي هي count plus 1. هكذا راح يبدل لي، تسمى ال on click، ال event تاع ال bouton هذا راح يبدل لي ال count، state تاع ال count، ويزيد لي تسمى ال previous value اللي هي zero ويزيد لي عليها واحد. Voilà، نديرو bouton واحد اخر increment اللي نقص لي ال count تاعي، on click كيف كيف arrow function ولا anonymous function كيما تسميها، set count count minus 1. Voilà، increment يزيد لي، عفوا غلط، كتبتهم في زوج increment، decrement. Voilà، decrement ينقص لي. Voilà، هذه هي ال useState. الحاجة. حاجة هي تقدر تقول هي سهلة فيهم كامل. وراح نكملوا ان شاء الله في الفيديو الجاي، راح ندير ال use reducer، مادام ال use reducer هي تاني في داخله تقدر تمانجي بها state. Voilà، هذه هي. Sinon هذه هي React hooks. كما قلنا هي حوايج déjà built-in في React، تامبورتيهم وتبدا تستخدم بهم normal. Voilà، هذا هو. هما ال but تاعهم يسهلوا عليك ال développement، هذا هو تما le but. Sinon voilà، نتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.